حتى درك شي كاش شعطات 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 تكذب العجلة، ولكن ما تخلي فخر وما تخلي اثر. حنا نتمناو ان فعلا في هذه المرحلة دائما السياسة راهي بحال المسرح، دائما في واحد يفتي لائحة ديال البلدية ديال المدرسي جميلة غير ما يهم. نعم، هذا حمل كل. المهم هو تراكتور. اذا هذه مرحلة مهمه، مرحلة تاريخية لبلادنا، ويمكن فعلا التغيير اللي منشود نوصلوا له. مسائل عمل مركز، عمل جدي، عمل ينظر الى المستقبل البعيد، والتغيير في الورقة ديال الانتخابات. ما كاينش تغيير اخر. حنا ما نتفاهموا، ما نتفاهموا، ما نتفاهموا، ما قدرناش نتفاهموا، ما نتفاهموا، ما نبطوا حد، ما نحطوا الحجار ولا الدبابيس، ولا نجيو معنا دوك الاخوان والاخوات الصغار اللي مرض بطايشين. حنا نشتغلوا، عندنا برنامج ومأكدين على أن البرنامج سيكون له انعكاس إيجابي على جميع شرائح السكان في المنطقة، في الجهة، وعلى الصعيد الوطني. وفي أفكار طبعا جديدة يمكن أن تطبق في أقرب وقت ممكن. وبلادنا أصبحت الآن في مستوى هائل جدا من التنمية. كتعرفوا غير عن الصناعة ديال الطيارات وديال السيارات، تخطات الفوسفات وتخطات السياحة وتخطات الدخل ديال العمال في الخارج. هذه الدينامية خصنا نستفادوا منها، ولكن ما يمكننا نستفادوا منها وحنا قافلين علينا بالكارتية وال plan، نعطيك plan والإنعاش مستحيل. هادو مهمين، أنا ما نقلل من أهميتهم. هادو ضمنوا الاستقرار لأبناء المنطقة في 40 سنة. يعني استقرينا ونفعنا ولا نفع البعض، خاصنا نمروا إلى سرعة أخرى. وموجود الخير، موجود الخير، ما عنديش وقت نتكلم عنه كثير، ولكن موجود الخير. وحنا عندنا هذه النقاط كلها مسطرة في برامج الجهة، وإلا ساعدتونا وساعدتوا الجرار غادي نحثوا كل شيء ذاك الجرار، نحطوا الافكار باش تتبدل، ونحطوا الارض باش تعطي، والمعامل باش تشغل، والمدارس باش تستقبل، والمستشفيات باش تغير، والوجهيات باش يلعبوا باش تنقص شوي، باش كل شيء بالمساواة. وانتم التغيير في يديكم، ما كاين لاش نطول عليكم في هذا اللقاء. كان يمكن يكون في تجمع كبير، ولكن على كل حال انا قلت لكم لماذا اتيت، وكانت عندي حقيقة مع السي محمد نقاش طويل ومع بعض الاخوان على المشكل فقط القبيلة. فعلا عيط لي البارح ولده محمد وقال نفس الشيء عن المذنين، بغاوني نجتمع معاهم، ولكن بيناتنا خفت نعطيهم سلسلة من اللقاءات القبلية ما هو ماشي وقتها. حنا اللي معانا يصوت علينا ويحاسبنا من بعد، يصوت على البلدية ويصوت على البلدية، ويمكن ان شاء الله نبداو اللقاءات.